الحباب، مساءكم سعيد، مرحبا بكم. اجوا معايا نوريكم الجديد اللي كاين اليوم. جبت لكم السوايع ديال النساء والسوايع ديال الرجال. المهم الجديد كاين شي بياسات واعرين. المهم الناس اللي غادي يدخلوا او اللي غادي يشوفوا الفيديو اول مره، ديروا like، متابعه الحساب ديالي في تيك توك. نحيدوا 200 K باش نوصلوها 300 K ان شاء الله. ما بقى والو، بقى غير واحد 10 K. اي واحد شاف هذا الفيديو يخلي لي متابعه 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 وبارطاجيو معكم هذا الفيديو. قارب دا محمد، جبت لكم السوايع. المهم شي حاجة top كما العاده والثمن مناسب للجميع. بقاو معايا نشوفوا هاد السوايع. غادي نسبقوا، شوف هادو ديال النساء، غادي نسبقوا بالرجال. جبت واحد الموديل واعر، واحد الموديل خطير ديال الرجال، qualité qualité، شي حاجة واعره. ها هي ديال رولكس، فيها اربعة ديال اللوانات. المهم واحد اللون خطير، لون في ال gris. قارب دا محمد. يا خويا، شوف شوف على الساعه، شوف على مكانه، شوف بحال اللي داير d'origine. هادو راه خدامين اخويا، غير باش تعرف. غتحيد ليه ال frein، نشوفو وهو خدام. قارب دا محمد، شوف شوف هادو راه خدامين. ها هو، شوف هنا لتحت راه خدام. المهم هادي ديال رولكس، فيها هاد اللون وفيها اللون ماشي ديال الماء ولكن qualité مزيانه. الوانات صراحة top. شوف شوف شنو مرة قد كفوسنش شنحاش. واو يا سلام. This اللون هذو مسوا، وفي هذا اللون gris مع الازرق مفتوح سماوي. ها هو، شوف على الاناقة، شوف شوف على الاناقة، ساعة ديال الفخامة. شوف هادو كاينين موجودين، ثمن 300 درهم اخر ثمن، درجات 300 درهم اخر ثمن بلا نقاش. بالنسبة كاين هادو حتى هما ديال الرجال ديال هيبلوت. ها هي، شوف هيبلوت فيها اللون الكحل وفيها هاد اللون ال marron. هادو ديال هيبلوت حتى هما يلا جبتهم. غادي نشوفوا النساء قبل ما نشوفوا روليكس ديال النساء والرجال. ها هي اختي، شوف فيرساتشيا قارده محمد. شوف شوف على الساعة، شوف فيرساتشيا فقط البنات ديال الاناقة. شوف شوف على الساعة، شوف بحال درتي d'origine اختي، شتي. ها هي هادي ديال فيرساتشيا، فيها اللون الذهبي وفيها هذا اللون. كاين ديور، ها هي هادي ديال ديور. وكاين هادي دايرة بحال d'origine ديال كوس، ها هي فيها الذهبي وفيها هاد اللون مخلط الذهبي مع ال gris. كاين هاد اللون ديال النحاسيه مع ال gris ديال مايكل كورس. شوف شوف على الاناقة، شوف يا سلام. هاد السلعة الصراحة ملي كنلقاها ما كنحاولش عليها، كنجيبها وكنبرع بها ال client ديالي. مايكل كورس هادي بحال هادي. كاينه هاد الموديل حتى هي جديدة ديال مايكل كورس. شوف شوف اختاري الساعة اختي اللي غتجي عليك والسميه اللي بغيتي، سكريني الصورة صيفطيها لينا في الواتساب. وكاينه هادي ال gris مع الذهبية مع الكحل حتى هي ديال مايكل كورس. ها هي سقار باش نتمنى الناس تشوف لنا. هنايا كاين فيرساتشي، هادي شفتوها، هادي شفتوها، هادي شفتوها، هادي كاينه. هادو واقيلا هاد الموديلات اللي كاينين حاليا. كاين هاد الموديل هذا ما وريتوني ديال مايكل كورس، ها هو في الذهبية. هادو راه كاملين شي حاجة جدادين. سوارس نتينا في سوارس هاكي صافي. اختاري اختي الساعة ديالك، تواصلي معنا، الثمن ما يكون غير خاطرك. اي حاجة بغيتيها تلقيها. المهم بغيتي qualité مزيانه. هنا كاين رولكس، عشاق رولكس. ها هي خويا ولا اختي، كاين رجال وكاين نساء. قارب دا محمد، غادي نسبقوا بالرجال. شوف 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 على الاناقة، شوف اي لون بغيتي اخويا غتلقاه هنايا، الذهبي ال gris الكحل. شوف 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 هادو ديال الرجال، هادو راه كاملين رولكس. شوف اخويا سكريني الصورة، اختار الساعة اللي بغيتيها. ها هي، شوف هادي وشوف هادي، راه كاين غير الجديد، كاين غير الجديد. الوان، تمتع بالالوان، اي لون بغيتي اخويا غتلقاه هنايا. شوف الخضر، عشاق ديال هاد اللون داير بحال d'origine، الخضر مع الذهبية مع ال gris. وكاين هاد اللون حتى هو جديد، ها هو روليكس اخي ديالي. شوف دابا غادي نشوفو النساء. بقات هادية نحاسي حتى هي درجال، نحاسي مع bleu marine خطير، واحد اللون اللي واعر. سوار سنتيني مرة بغيتو الجديد حنا نجيبو لكم الجديد. دابا غادي نشوفو النساء، روليكس ديال النساء شوية. المهم في الموديل ديالهم صغارين على ديال الرجال. شوف، واي واي على ساعه. شوف شوف اختي، بحال درتي d'origine اختي، Rolex اختي، بحال اللي درتي d'origine. شوف على هذا الموديل، شوف شوف، هذا بالعقيق، داير بالعقيق. وكاين هذا اللون. بغيتو الجديد؟ نجيبو لكم الجديد، ما خسرنا والو. هادو راه كاملين 200 درهم، اخر الثمن 200 درهم، qualité مزيانه. خلينا من رخيص ديال 100 درهم، 120 درهم. هادو راه كيديروا 230، 250 درهم. حنا غادي نخليوها لل client ديالنا 200 درهم، 200 درهم، ولكن اخر الثمن. بغيتي بحال هادو الرخاصين 120 درهم، 100 درهم، راهم كاينين عندي هنايا، ولكن ماشي نفس ال qualité وماشي نفس الهيبه. هادو راه عليهم الهيبه. سوار سي محمد، قلب كاميرا، سكات كاميرا. شوف اختي، اختاري اللون اللي بغيتي وتواصلي معنا وما يكون غير خاطرك. تمتعي بالالوان، ال gris، الذهبيه. ها هي اختي، هذه حاجة وحده غير ما ديريهاش في الماء اختي وصافي. الماء لا، ممنوع. هذه ديال المناسبات، ديال الخروج، راكي معروضه، مشيتي ديري شي كافيه، ديريها في يدك اختي وبالصحه والراحه. شوف على اللون، شوف شوف شوف، اللون خطير، الكحل مع ال gris مع الذهبي. الاناقة الاناقه، مصطفى عنده الاناقه. عاصم عاصم اللي خلع الصباح اش ما عزخ. شوف Rolex، شوف اخويا، شوف شوف على الاناقه، شوف. يلا شكون بحالكم؟ هذه مع ال bleu marine، حتى هي الذهبي مع ال bleu marine. 200 درهم اختي، غتاخدي ساعة اي وحده غادي تشوفها عندك تقول لك منين خديتيها. شوف على اللون، شوف الوان زاهيه. هادو راه كاملين غادي نحلهم وكلشي غادي يتباع ان شاء الله، كلشي غيتباع. اللي بغات شي حاجة تجي المحل. الناس اللي كيديروا علينا la commande، ال clients ديالنا، تواصلوا معنا في الواتساب ونصيفطوا لكم اي حاجة بغيتوها. المهم هادو Rolex 200 درهم، الرجال حتى هما 200 درهم. هادو كل حاجة وثمنها، كاين 100 درهم، كاين 150 درهم، كاين 130 درهم، كاين 120 درهم. المهم مخلطين. بالنسبة كاين واحد الموديل، هو هذا نسيتو، ديال النساء، جبت منه جوج بياسات، جوج، حيت ما عرفتش هاد الذوق واش غيعجب ال clients ديالي ولا المتابعين ديالي ولا لا. المهم ديال Swatch، ها هي. خلوا لي الاراء ديالكم، هاد الموديل واش زوين ولا لا. هذا راه ديال البلاستيك، والساعة مو حتى هي ديال البلاستيك، ها هي ديال Swatch، جوج بياسات. اللي بغات هاد الموديل، حيت كاين البنات اللي عندهم مع هاد الموديل. شوف كيفاش كيجي على اليد، ها هو. واخا غا بغيتي فاش تحنجري، ولكن معليش الفكرة هو. بالنسبة للدراري الصغار جبت لكم ال watch ديالكم، ها هي بحال هادي، فيها ال gris، يحجى عليها مزيان، يعني تخصها ساعتين iPhone، ها قوي ساعتين ها اختي، ولكن بلاستيك. وها ديال كولورا بعشان ديال gris، كاين هاد اللون، حتى هو زوين. وكاين واحد الموديل شوية كبير بالنسبة للشباب ديال 13، 14 سنه، كاين هاد الموديل زوين شوية كبير، ها هو. هذه حتى هي غير ساعة عادية ديال البلاستيك. المهم مرحبا بكم، بارطاجيو الفيديو وخليو لي like وتعليق وحركه ال explore، وما تنساوش تخليو لي الاراء ديالكم في التعليق. وشكرا الناس اللي كيتفاعلوا معنا، شكرا الناس اللي ديما كنشوف التعاليق ديالهم، اما في فيسبوك في la page ديالي، او في تيك توك، او حتى في انستغرام. تحياتي لكم، ولكن ما تنساوش هذا الفيديو بالضبط بغيت كلشي partager. شكرا، تحياتي لكم.